استنى ماشي روح انا هعود انزل عليك انزل قرب ماشي وانزل. على فكرة انا دمشت جامد. انزل استنى انزل انزل استنى انزل انزل انزل. ناوشو ناوشو، هو هيضغط عليا، المفروض هيجي يقرب مني. هذه دبابة علي يا عم شكرا لك الحصان ده ساعدنا برضه. والطيارة انت بتقوم وتقعد؟ يلا ربنا معايا يلا امشي برضه الزيرو استنى، ما هي عشان كان الواد ده فيها. استنى انا عايز تلاقي حاطط ماين. بص حاطط ماين عشان لو كنت بشيت عليه كان مستنيني ادخل عليه عشان ايوه يلبسني الماين. يهود دي طيارة. بتاع الماين والله طيارة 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 عامة طيارة. اهو اهو نط نط نط. اه دوست دوست. انا قلت استنى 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 استنى. انا ريزو. انا شفت الطيارة جاية عليا بس قلت خلاص بقى يخليه يضرب مش مهم. هيجي الطيارة تاني على فكرة. استنى استنى استنى، انت لو معاك روكت جن على فكرة هتدمجه. عادل ميت ديناميت كنت بقرب لسه من والانتي تانك. استنى اشوفه عمل ريسبون بايه. لسه ما عملش ريسبون. في واحد عمل جاي ريسبون اهو بطيارة. بايه؟ بطيارة بتانك. تانك ريسبون. في طيارة جاية. لا دي لفت الناحية التانية. عجبتني الماين بس كان في ماينز هنا كان عايز يلبسني فيها. مشكلة لو انا جيت رحت جاي داخل فيها دلوقتي. راح نزل ايه عمل لنا اهو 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 اهو. شفته شفته شفته. تاني شفته بيضرب الواد بقى التلري. طبعا بقى التلري برضه ما بيحرمش. رايح انا رايح برافو برافو ما دمشت. مان مان يلا تعال يلا تعال خد يلا. ايه ما بيحرمش هو يعني مش عارف انا الناس دي. طائرة عدو يا فتيان. ده التانك التانك على فكرة ممكن تاخدها. بص بص استنى هنزل اصلحها لك. هنزل ما اصلحها لك نزل بتاعي ولا خلي بالك. بص بص اصلحها لك يعني اصلحها لك. استنى خد التانك. التانك اتفجرت وانا مت بيها. كنت عايز اصلح لك كنت عايز اصلح لك التانك. لا انا هو دمجها. انزل استنى استنى انزل سبورت وريبير تول. استنى عشان اعرف اصلحها. لو عايزني اصلحها لك قول لي. انا انظر الى طائره قاذفه قنابل العدو. اصلا انت مصلحها. انا معايا ريبير تول. وفين ولا في الماين؟ خلي بالك انت لبست الماين. لا ده الواد فجر نفسه فجر نفسه. فجر نفسه لين نزل بطيارة وفجر نفسه. طلع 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 من التيم. طلع خدت بالك. بص طلع. الماينز بتاعته اهي شايفها. يا عم انت بتبني بروني. انا ريس المسخرة.